هل انت بتحبيني؟ اكيد طبعا بحبك. هل انت بتحبي متابعينك؟ شلون يعني ما بدي احب متابعيني؟ اكيد طبعا. هل انت مشتركة بقناتي؟ نعم مشتركة. انت من وين؟ so انا من سوريا. شو اكتر شخص من عائلتك قريب عنك؟ كلهم، ما عندي انه كلهم مفضلين عندي وقريبين علي اكيد. شو اكلتي المفضلة؟ كل الاكل. شو اكتر بلد تحبينه وتحبي تسافري عليه؟ so بحب الاردن كتير انا، وبحب سافر عليه لانه هونيك في خالتي. قديش عمرك؟ عمري 11. اي صف؟ صف خامس ونشأت على السادس. كم عدد بيستاتك؟ عددهم 13. أقرب best عندك؟ صراحة كلهم، أنا بحب كل بيستاتي والله. شو أكتر يوتيوب ما تحبيه؟ قصدي عفوا تحبيه، خربطت. لانا ولين أكيد، بس هدول المفضلين عندي اللي بحبهم. شو أكتر YouTuber ما تحبيه؟ صراحة في كتير YouTuber أنا ما بحبهم، بس هلا نسيانة أسمائهم. شو أكتر لون تحبينه؟ أزرق. وبس أحبك وأنا بعشقك يا قلبي. اسمك؟ اسمي وعد، أغلبكم بيعرف إنه أنا اسمي وعد. عمرك؟ انتو زائد 11 قلت لكم كمان. بلدك؟ سوريا. أكلتك المفضلة؟ قلت لكم. من مفضلتك لانا أو لين؟ الاثنين صراحة، أنا كثير أحب الاثنين. هل في يوم من الأيام رح تتركي اليوتيوب لانا ولين؟ أكيد لا. إمتى رح تنزل فيديو اللي بتجاوبينه فيه؟ نزلته. قديش عمرك؟ هاد السؤال كتير سألتوني إياه، قلت لكم عمري. شو أكلتك المفضلة؟ أكلتي المفضلة كل الأكل. كم best عندك؟ البستات عندي 13. شنو اسم أمك؟ ترى عادي، so عن جد عادي. اسم أمي فاطمة. شو لونك المفضل؟ قلت لكم أزرق. شو اسم مدرستك؟ وأخيرا اجى سؤال مختلف ما حدا سألني إياه. اسمها الشهيد رفاعي أبو حسن. شو أحلى مسلسل عندي؟ رح أقول لك مسلسل تركي طائر رفراف كتير حلو، وعربي ولاد بديعة الصراحة اللي طلع برمضان. انتي من وين؟ من سوريا. شو ترتيبك بالعائلة؟ الكبيرة الحمد لله. كم أخ عندك؟ so ما عندي. كم أخت عندك؟ عندي أخت وحدة الله يحفظها. بس هيك بنكون خلصنا الفيديو. لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة، وإن شاء الله يكون عجبكم صوتي. بعرف إنه صوت خايس، بس إنه بتمنى أنكم تكونوا استفدتوا كتير كتير. bye يا حلوين.